تخيل معايا كائن صغير في المحيط، الطول ديالو ما كيفوتش بضع مليمترات، ولكن مخبي واحد السر اللي خطير بزاف. هاد الكائن هذا ما كيموتش بسبب الشيخوخه. العلماء سموه قنديل البحر الخالد. بطبيعه الحال الله هو الخالد، ولكن هاد القدره اللي عطاها الله سبحانه وتعالى خلات العلماء مصدومين ليومنا هذا. اليوم غادي نغوصوا في العالم الغامض ديالو، وغادي نكتشفوا كيفاش كيقدر يتحدى قوانين الطبيعه، وشنو ممكن يتعلمه الانسان من السر اللي كاين في هذا المخلوق.